السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا دوك في السوق، سوق normal، ودوك نوريكم واحد الحاجة برك تشوفوها. يعني نطلب من السلطات المعنيين بالأمر على les haut-parleurs ينقصوا فيهم، les haut-parleurs ينقصوا فيهم إن شاء الله. وهذا نداء هذا الرئيس بلدية يكون على بالو. راني بعيد عليه قدام انا المتر. يعني بتشوفوا le haut-parleur راه قدام السبيطار. كما راكم تشوفوا رانا في سوق راس الواد، هذا ولا deuxième fois deuxième jour اللي راه حال فيه اليوم الاربعاء. كما راكم تشوفوا السلعة راهي مستفه مترتفه، الله يبارك، الدنيا راهي زاهيه، الدنيا راهي زاهيه. وليدات راس الواد راهم قراب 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 قراب، ما لقاوش وين يتحركوا، ما لقاوش وين يتحركوا، ومازال الحال. هذا وراي 8، هذا وراي 8. تطلقها من بعده. ان شاء الله. صعب السلطة عمر، واش راك عمر؟ واش راك؟ واش عجبك السوق؟ bien، سوق هايل، سوق وخلاص. بس خمي كان لتحت خير، ارحم. ارحم معاه، والله ارحم، ارحم معاه. هاو صعب الدبشه ومعدنوس، الدنيا خضراء، والله ان شاء الله ديما نلقاو خضوره قدامنا. واش راك حبيبنا؟ l'athlète تاعنا واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ خير الحمد لله. عاشك. عين بقرة صغيرة. ايوا راح يعوينا منا فاميلية. بالرحية بركية. كيف بالرحية هذه؟ ما فهمتش. فهمنا. 20. سطلة ب 20. كيما راكم تشوفوا سلعة وسوم، سلعة وسوم. سلعة وسوم. كيف ما تهضر كلمة والله. المعلم ما عاود عاود. ونيوبال بركة رجالة. ونيوبال بركة رجالة. ونيوبال بركة رجالة. ونيوبال بركة. 30 الحاجة. ونيوبال بركة رجالة. ونيوبال بركة رجالة. 20. هكذا هكذا هكذا. صورهم صورهم. واش راك؟ لاباس بخير؟ ça va لاباس بخير. هاي راح يا خوخ ب 20 ليا، 10000 خوخ، 10000 خوخ. ونيوبال 10000 بركة رجاله. ونيوبال، ونيوبال بركة رجاله. ونيوبال بركة رجاله. والله ما حابس. الصابونه. من الاربعاء لاربعاء نجيكم هنا. شنو ندير فيديو؟ راني ندير هاك في اليوتيوب، هاك في اليوتيوب. شقيب، قول له شقيب. شقيب شقيب يا وليدي. والله ما تشقى، والله ما تشقى معايا. والله غاس العالم مليح. هاي زيتون، هاي زيتون، زيتون الكحل، زيتون الاخضر. والله يا الشيرين تروح برغانه اليوم. واش السوق ça va اليوم؟ العالم مليحة يا وليدي. خير من السوق اللي فات. خير. بدا يتعدل. بدا والله منا نقول لك واحد الكلمة، منا العيد ان شاء الله يولي سوق ولا خير، خير السوق. راه لاباس عليه. لا لاباس عليه. ايه والله قال لك هذا الشيري تروح في الغنى. هذا ما حبش يهدر معنا مرة. يهدر معاه. سلعة دلع، سلعة المنيعه. دلع قداه. والله قال لك نروح 5000. هاي 5000. 5000 دلع. والله قال لك يا الشيري اليوم يروح في الغنى. الله يبارك. والله 5000، والله خاطر 5000. سومة المنيعه راهي لهنا. ايه السلعة السومه. جاده. الجادة. 5000. سلعة المنيعه يا وليدي. شوف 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 شوف. حمزة يا الشيري اليوم حمزة. يا حمزة. رانا toujours في سوق راس الواد، سوق راس الواد، راهم جاو يسوموا دلاع فقوس. واش تقول فقوس هذا؟ سلعه ربي يبارك. مانيش عارف. دوك حنا حلينا ودرنا في الفريجيدير باش نعرفوا. طابع لازم الكاش. رانا مبكوس يا وليدي. شوف خويا 5000 لا خاطر 5000 5000. هذاك هو، فهمت هذا. Connexion ما كانش الباك. انا نقول لك هاي والله هنا هضر معنا. خاطر السلعة مليحة. شوفوا السلعة مليحة. مليحة يا وليدي. مليحة. يا سيدي هاو قال لك مليحة يا سيدي. ايه يا وليدي سلعه شقيم هذه. هاو قال لك مليحة. ذوق اخويا ذوق. قال لك مليحة ولا ماشي مليحة؟ الجاده والله غا عسلك والله غا عسلك. يا سيدي السلعة مليحة. إيه لا يا وليد anciens. دير la publicité باش يجوا كاع الناس هنايا. هاي شحال كيلو شحال؟ سومة المنيعه لهنا، سومة المنيعه راهي لهنا يا وليدي. 8000. سلعه وسومه. كما راكم تشوفوا السوق مازال قايم، الناس هي تشري، ناس هي زاهيه. واش نعطيك؟ تلقى البطاطا، تلقى الطماطم، تلقى عيط عيط عيط. واش هي هذا؟ ما كانش عيطه ولا؟ ما كانش العيطه ولا؟ ايه تعبير حداده. ها هاي سيدي شفت العيطه مليحة والله. هي الى تاع السوق. حرك حرك حرك. 20 22. واش راك ولد اللاع؟ لاباس. كمال واش؟ دير sachet كبيرة. جت صحافة يا عم. دير sachet كبيرة. كدا طماطم هذه كدا؟ هاي 12 برك، هاي 12 فلفل وطماطم 12. يا اخي هكذاك الحاجة، وانت واش راك دير فم الحاج؟ يلا يبارك. 20 وحده. ايه تعبير حداده ارواحوا. يا صح خويا السلام عليكم. يا خويا فلفل وطماطم مستف ومترتف. الله يبارك. ربي يحفظك. اسمع نانسي ما يغليوه كدا كدا راه كدا. نعم السوق. راني فهمتك. كدا دارت هذه. كيما راكم تشوفوها. 12 12 12 12 12. يا عيط شوية ترى ما نسمعوا في الصوت تاعك. ما نسمعوا في الصوت. 12 12. او شرب شوية زيت. 12 الحار 12 العلوس. كملت لي لا لا واش راك لاباس بخير؟ الحمد لله. السوق وزيه ان شاء الله. ان شاء الله. قال لك 12 برك. 20 دير. صعب السلطة يا صعب السلطة واش دايرة؟ صعب السلطة صعب السلطة. حيت راه ركز مليح ركز مليح ركز مليح انا. صعب السلطة خير. شوفوا شوفوا كيف راهي طايره في السماء. راه طايره في السماء. الاخر ما يلحقش. روح من عندي. لا لحقوه. هاي هو هاي ترى. هيا. واش هي راحت لك la boussole ولا؟ راحت لك la boussole وانت واش راك دير هنا؟ شوف راه ينقي فيها تنقي فيها. نقي هي. والله غصار بك شوف. عليك خمار ربي يبارك. مع بعضهم. هاك. لا ماكش ما كاينه لا رومان. كاينه كاينه. لا رومان كاينه. كاينه ودار كبيرة هنا. عيط ترى انت ثاني شوية، عيط الدبشه. والسخانه. عيط الدبشه عيط. دبشه ما دروس كراسيه. اطلق. ومن هنا من او حي هنا. شكاره. هاك هاك. تهز وحدك كم يهزوا وحدكم تهزوا وحدكم. باطل بلاش وزن وحدك. ازن وحدك تخيل وحدك. الله يبارك. يا خويا السلطة هذه ما نعرف راهي تبكي ولا يدمع ولا السلطة هذه راهي تدمع ولا راهي تبكي؟ شوف هذه قول هي تبكي يا. تحوس على الكليونات ها، هاك تشوف ها. الله يبارك الله يبارك. او قداش السلطة هذه؟ السلطة بطلة. السلطة اليوم راهي 7 دولار. 7 دولار. والخيار 5 دولار. الله يبارك. ها كيما راكم تشوفوا الخيار. طقها هكذا اسمع. اسمع ترجو من راهم يغليو. لا مليحة مليحة. سلعه سلعتو خامته خامته سلعتو. سلطة بطل، خيار بطل. الدنيا راك تشوف فيها مبزعه اليوم. مبزعه مليحة، لا مليحة. وراكم تنقيو فيها، يعني فيها الخسارة. فيها الخسارة، فيها الربح، فيها الخسارة. شيري يدي غوشيكم يطيش وين. اي والله هذيك هي صح، هذاك هو هذاك هو. دار لي هذا يدي غوشيكم يطيش وين. قال لك شاري صحيتها، قال لك شاري الشاري يدي غالي واش ياكل؟ يدي غالي ديشي ما كانش ديشي مرة يا خويا. الله يبارك. وين تلقاو الفيديو هذا؟ وين تلقاها؟ تلقى عند خالك فؤاد.